What's meant by the critical frequency of a metal surface is 3.35 times 10 power 14 Hz. الثلاثة definitions بتوع الكريتيكال أو threshold frequency والثريشولد أو الكريتيكال أو الورك فانكشن اللي هما الانرجي والويف لينث برضه الثريشولد أو الكريتيكال من اهم الديفينيشنز اللي موجوده في المنهج، لان هو دايما بيسال في واحده من الثلاثه يعني، او في الغالب يعني بنسبه 90%. لازم نبقى عارفينهم كويس. هتلاقوني حاطط اتنين ورا بعض والاتنين شبه بعض في الكلاس وورك، بس عشان خاطر نبقى خارجين فاكرينهم. بنقول it means that minimum frequency of instant photon to release an electron from the surface of the metal with no kinetic energy. قلنا لو الانرجي بتاعت الفوتون قد الورك فانكشن بالظبط، او الفريكونسي بتاعته قد الكريتيكال فريكونسي بالظبط، بيخرج من غير الكاينيتيك انرجي، يعني يا دوب بس بيطلع بره السيرفس، يبقى هي بتبقى ايكوال الرقم اللي هو بيبقى مديهولي هرتز. طيب نمبر 2 the work function of zinc metal equals 6.89 times 10 power negative 19 جول. يعني ايه؟ برضو قلنا ان الورك فانكشن هي المينيمم انرجي required to release an electron from the surface of the metal with no kinetic energy. تمام؟ هي شبه الفريكونسي، بس الفرق ان اللي فوق كانت frequency of instant photon. يبقى تاني it means that the minimum energy required to release an electron from the surface of the zinc او zinc، لان انا محدد لي النوع. فوق كان قايل لي ميتال وخلاص، يبقى ميتال وخلاص. هنا zinc يبقى لازم اقول zinc with no kinetic energy is نفس الرقم جول. في ال problems number 1 calculate the frequency, energy in joule, energy in electron volt, linear momentum, mass of a violet light photon كذا. لو نلاحظ ان دول 5 required، احنا في 3 خدناهم و2 لسه ما خدناهمش. ال3 اللي احنا خدناهم اللي هم الفريكونسي والانرجي ان جول والانرجي ان الكترون فولت. الماس والمومنتم لسه المره الجايه. خلاص يعني كده مش مساله كامله كمان، ده حته اهي. هو مش مديني اي حاجه غير ان الويف لينث ايكوال 4.13 انجستروم. حد عارف بنحول من انجستروم ل متر ازاي؟ ده ويف لينث المفروض يبقى متر. ايه 10 باور نيجاتيف 10 دي هتبقى 4.13 الانجستروم، هو عباره عن 10 باور نيجاتيف 10 متر. عايز الفريكونسي، فالفريكونسي اللي هي سي اوفر ايه؟ لامدا. يبقى سي اللي هي عباره عن 3 تايمز 10 باور 8 اوفر لامدا اللي هي 4.13 تايمز 10 باور نيجاتيف 10. الفريكونسي هتطلع 7.263 تايمز 10 باور 17 هرتز. طلب الانرجي بتاعت الفوتون هي اتش نيو، وانا جايب النيو. او في ناس تقول لي احنا عايزين نشتغل بالجيفنز احسن بدل ما نحط النيو اللي احنا مطلعينها، يبقى الرول ممكن نكتبه بالطريقه ديت اتش سي اوفر لامدا، مش النيو هي سي اوفر لامدا، يبقى نكتبه اتش سي اوفر لامدا، ودي افضل. خلاص هنشتغل بيها كتير بعد كده، ان انا بشتغل الانرجي اتش سي اوفر لامدا. يبقى ديت هتبقى ايكوال ال اتش 6.625 تايمز 10 باور نيجاتيف 34، السي اللي هي 3 تايمز 10 باور 8، اللامدا اللي هي 4.13 تايمز 10 باور نيجاتيف 10. لا اتعودي في المودرن ان المسائل سهله جدا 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 جدا، اسهل بكتير من اللي فات. بس الارقام بتاعت المسائل هنا دايما بتبقى رخمه، عشان تلاقي كلهم تايمز 10 باور حاجات، فهتلاقي الارقام رخمه. فلازم بس واحنا بنكتبها نبقى نكتبها بدقه، عشان خاطر بلاقي حد راح كاتب كل حاجه صح وجه هنا مثلا بدل نيجاتيف ما نسي يكتبها، او كتب نيجاتيف 1 بس، حاجات زي كده. رقم واحد صغير بيروح مبوظ لي المساله كلها. فيبقى بس بناخد بالنا واحنا بنكتب وما نتخضش من شكل الارقام، هي ارقام وحشه. فده كده هيطلع بكام؟ ب 4.8 تايمز 10 باور نيجاتيف 16 جول. عايز كمان الانرجي بالالكترون فولت. انا جبت الانرجي بالجول، اقدر احولها بالكترون فولت، ان انا اعمل الانرجي اللي هي بالجول ديفايدد الاي، صح؟ يبقى كده ديت هتبقى ايكوال 4.8 تايمز 10 باور نيجاتيف 16 اوفر 1.6 تايمز 10 باور نيجاتيف 19. فدي كده هتطلع 3007.7 الكترون فولت.
تاني سؤال بيقول لي عندي metal threshold energy بتاعته to liberate electron from metallic surface is 4 times 10 power negative 19 joule. يبقى ديت كده ال EW. قلنا threshold energy هي ال work function. يبقى كده EW هي عبارة عن 4 times 10 power negative 19 joule. بيقول لي and if the instant light is one of the following wavelengths مدينا 6200 angstrom 5000 angstrom 4000 angstrom and explain in each case does the electrons liberate from the metal surface ولا لا. انا عشان اعرف في emission ولا لا او liberation ولا لا او بطيخ ولا لا من الميتال سيرفيس عندي ثلاث حالات او ثلاث حاجات اقدر احدد بيهم. ان يحصل emission يبقى معنى كده ان لازم تكون الانرجي بتاعه الانستنت فوتون اكبر من الورك فانكشن، صح؟ لو الانرجي اصغر من الورك فانكشن يبقى نو emission. انما لو الانرجي قد الورك فانكشن بالظبط يبقى كده هي بتemit with no kinetic energy، يعني بتعمل emission بس بكاينيتيك انرجي زيرو. امتى؟ لو الانرجي ايكوال الورك فانكشن. نفس الكلام بالظبط بالنسبه للفريكونسي. لو الفريكونسي اكبر من الكريتيكال فريكونسي يبقى يحصل emission. لو الفريكونسي اصغر من الكريتيكال فريكونسي يبقى نو emission. لو الفريكونسي ايكوال الكريتيكال فريكونسي يبقى هيحصل emission بس with no kinetic energy. اخر حاجه بالنسبه للويف لينث، لو هو اصغر من الكريتيكال ويف لينث هيعمل emission. تلاحظوا ان الويف لينث ايه؟ العكس، لان هو انفرس مع الفريكونسي. ولو الويف لينث اكبر من الكريتيكال ويف لينث يبقى نو emission. ولو ايكوال يبقى هيعمل emit with no kinetic energy. طيب يبقى انا قدامي حاله من ثلاثه، يا اما ان انا احسب الانرجي بتاع كل فوتون من دول من اللي هو مديهم لي واقارنه بالورك فانكشن، تمام؟ يا اما احسب الكريتيكال ويف لينث واشتغل بالكريتيكال ويف لينث على طول، اشوف اكبر ولا اصغر ولا ايكوال الكريتيكال ويف لينث واعرف في ايميشن ولا مفيش ولا ويز نو كاينيتيك انرجي. انا الاحسن بالنسبه لي ان انا احسب الكريتيكال ويف لينث عشان ابقى حسبت مره واحده. انا عارف ان الورك فانكشن هو عباره عن اتش نيو سي، صح؟ انا هنا ما عنديش او انا مش عايز نيو سي، انا عايز لامدا سي، فانا ممكن افك نيو سي لايه؟ سي اوفر لامدا سي، يبقى هي اتش سي اوفر ايه؟ لامدا سي. في اي مشكله؟ حلو. طيب عايز اللامدا سي، هطلع اللامدا سي فوق وانزل الاي دبليو تحت، يبقى معنى كده ان لامدا سي تبقى ايكوال اتش سي اوفر اي دبليو. هو هنا مديني حاجه غريبه كده في المساله، بيقول لي استخدم اتش سي كلها على بعض، هي دي كونستنت ودي كونستنت، ده انا حافظه ده انا حافظه، بس هو بيقول لي استخدم اتش سي كلها على بعض ب 2 تايمز 10 باور نيجاتيف 25. هلتزم باللي هو مديهولي. والورك فانكشن عندي 4 تايمز 10 باور نيجاتيف 19، فدي هتطلع 5 تايمز 10 باور نيجاتيف 7 متر. هو مديهوني بالانجستروم، احوله الانجستروم ازاي؟ ملتبلاي 10 باور بوزيتيف 10. ليه؟ انا عشان احول من انجستروم لمتر تايمز 10 باور نيجاتيف 10، من متر لانجستروم يبقى ديفايدد او يا اما ملتبلاي 10 باور 10. خلاص؟ فدوت كده هيطلع 5000 انجستروم. فيبقى معنى كده ان ايه؟ الفوتون ايه؟ اللي هو اللامدا بتاعته 6200 انجستروم، ده كده اكبر من الكريتيكال، يبقى كده هيعمل ريليز ولا لا؟ مش هيعمل، لان الويف لينث العكسي، يبقى دوت كده نو ريليز. طيب تاني واحده، الويف لينث ايكوال 5000 انجستروم، ده قد الكريتيكال بالظبط، يبقى دوت هيعمل emit with no kinetic energy او with kinetic energy equal 0. C الويف لينث 4000 انجستروم، يبقى ده كده اصغر من الكريتيكال ويف لينث، يبقى ده هيعمل emit ولا لا؟ ده هيعمل emit او release with kinetic energy عادي. بيقول لي بقى احسب لي الكاينيتيك انرجي وبلا بلا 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 حاجات كتيره كده للالكترونز اللي هتطلع.
طبعا ده وده يعتبر مش هيطلعوا الكترون، او حتى ده لو هطلع كاينيتيك انرجي زيرو. انا هحسب لده بس. عايزين الكاينيتيك انرجي تتحسب من الرول بتاع اينشتاين، ان الكاينيتيك انرجي باسمه او ايكوال اتش نيو ماينس مين؟ اي دبليو. انا عندي الاي دبليو بس ما عنديش النيو، انا مديني ويف لينث، فيبقى ده كده تبقى ايكوال اتش سي اوفر لامدا. هشيل النيو احط مكانها مين؟ سي اوفر لامدا ماينس اي دبليو. اتش سي كلها على بعض هو كان مديهاني في المساله ب 2 تايمز 10 باور نيجاتيف 25، والويف لينث 4000 انجستروم يعني تايمز 10 باور نيجاتيف 10. نلاحظ ان الويف لينث اللي هنا الويف لينث بتاع الانسيدنت لايت، ماليش دعوه بالكريتيكال. الكريتيكال ده بتاع الميتال، رقم بس للميتال كده. انما انا ليا في الرول بعوض بمين؟ بعوض بتاع اللايت نفسه اللي نازل ماينس الورك فانكشن اللي هو مداني 4 تايمز 10 باور نيجاتيف 19. دي هتطلع 10 باور نيجاتيف 19 جول. طبعا ممكن يطلب مني ان انا احولها الكترون فولت برضو عادي زي ما حولت في المساله اللي قبليها. طلب مننا ايه تاني؟ عايز its velocity، عايز الفيلوسيتي بتاعت الالكترون. هو انا مش عارف ان دايما الكاينيتيك انرجي بتاعت اي بارتكل في الدنيا هي عباره عن هاف ام في بار 2. لو عايزين الفيلوسيتي لوحدها في سايد بنعمل ايه؟ هعمل ملتبلاي 2 الاول وبعدين ديفايدد الام، يبقى كده 2 في الكاينيتيك انرجي، الام تنزل تحت بالديفايد، يبقى ديت في بار 2. هعمل سكوير روت هنا وهنا اهو سكوير روت، يبقى ديت هتبقى سكوير روت 2 كاينيتيك انرجي 10 باور نيجاتيف 19. الماس دي هي الماس بتاعه الالكترون، تمام؟ والماس بتاعه الالكترون هي رقم كونستانت جديد هو 9.1 تايمز 10 باور نيجاتيف 31 كيلو جرام. وهتلاقي الكونستانت دي موجودين في الاب اندكس اللي ورا اللي هو اب اندكس في. خلاص. الفيلوسيتي بتاعت الالكترون دايما بتطلع رقم ظريف جدا صغير جدا، بتطلع هنا مثلا 4 6 8 8 0 7.2 متر بير سكند. فيها مشكله؟ فيلوسيتيز الالكترونز دائما وابدا بتطلع كبيره بالمنظر ده. خلاص. عايز الاسوشيتيف ويف لينكس ده لسه ما خدناهوش، ده الحصه اللي جايه. وعايز الستوبنج بوتنشال. الستوبنج بوتنشال كنا قلنا ان الكاينيتيك انرجي الماكسيمم ايكوال اي في في ستوبنج، تمام؟ يبقى الستوبنج بوتنشال هيبقى ايكوال الكاينيتيك انرجي اللي هو 10 باور نيجاتيف 19 اوفر الاي اللي هو رقم كونستانت 1.6 تايمز 10 باور نيجاتيف 19، فديت هتطلع 0.625 فولت.